السلام عليكم لي جامي، كي دايرين بخير الصحة؟ معكم ابراهيم مهاو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو لانتيغراسيون جينيراليزي سور ان انترفال بورني. يعني في هذا البارتي ولي فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش كنبينو باللي واحد لانتيغرال الي كونفيرجونت ولا ديفيرجونت. اذا على بركة الله تو دابور غادي نديرو واحد ليكزومبل باش ان شاء الله تفهمو كيفاش كنبينو بطبيعة الحال هنا لانترفال بورني مثلا ا بي. مزيان. يعني توجور كنلقاو واحد المشكل بروبليم مثلا اون بي ولا اون ا. يعني هذه راه باينه. اكزومبل غنحطوا واحد الانتيغرال اللي هو الهدف هنا ماشي كالكولي وانما كالكولي مي خصك تبينوا مثلا واش هاد الانتيغرال اللي فيني نون في مثلا نون فيني ايغال بلس لانفيني ولا موان لانفيني. يعني الا كان فيني كونفيرج ايغال بلس لانفيني ولا موان لانفيني يعني ديفيرجون. مزيان. اذا نحطوا واحد لا فونكسيون اف دو تي ايغال ا 1 سور بي باغ اكزومبل بي موان تي على بويسونس الفا. هاد لوكا بحال الا قلتي اون جينيرال سي بون. لوكا اون جينيرال افيك تي ابارتيان باغ اكزومبل ا لانترفال ا بي. يعني حنا خدامين واحد لانترفال بورني نسميوه حنا ا بي اون جينيرال. مزيان. هاد لوكا الا فهمتوه اون جينيرال كونوا على يقين بلا انكم ما غاديش تلقاو دي بروبليم في مثلا الا تحط لك مثلا واحد لانترفال 0 1 ولا يعني لوكا بارتيكولي كيكون ساهل الا فهمتي واحد لوكا جينيرال. حنا الهدف ديالنا هو نحسبوا لانتيغرال ديال اف دو تي افيك تي ابارتين ا بي. يعني لانتيغرال دو ا بي. مزيان. غادي نديرو ديكا افيك نديسكوتيو لي كا اولا نديرو هاد النجمه سي الفا ديفيرون دو مثلا 1 باغ اكزومبل 1. مزيان. هنا نفترضوا بانه ديفيرون دو 1 ما عرفناش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مزيان. سوا نحطوا واحد اف دو اكس في دو اكس سوا. هنا في الانتيغراسيون جينيراليزي كناخذوا واحد في دو اكس يعني اون فونكسيون دو اكس كي تيغال à l'intégrale de a à x اف دو تي دي تي. مزيان. كناخذوا كنانتيغريو هاد اف دو تي من a تاع الاكس افيك اكس هنا ابارتيان ا بي. راه بحال الا قلتي جيتي لهنا وقلتي نحسبوا لانتيغرال من ا بي دو اف دو تي عادي لانه هنا بلاصه باش درنا اكس. ملي غادي نحسبوا هاد لانتيغرال غادي يكون لينا اون فونكسيون دو اكس يدو ا. من بعد اش غنديرو لا ليميت لو خص اكس طون فيغ بي يعني لا فان ديال هنا. يعني اش غنلقاو بحال الا حسبتي لانتيغرال من ا حتى لبي عادي جدا. غتلقى واحد الفونكسيون غدير اف دو هادي يعني داكشي اللي لقيتي هنا دو اكس موان داكشي اللي لقيتي هنا دو ا. داكشي اللي لقيتي هنا دو اكس غادي دير ليه لا ليميت لو خصك اكس طون فيغ بي يعني بحال الا قلتي لانتيغرال دو ا بي عادي جدا بلا ما تدوخكم هادي. وراه هاد لا ميثود اللي كديروا نيت. مزيان. كي تيغال لانتيغرال دو ا بي او لا ا اكس عفوا دو اف دو تي شنو هي 1 سور بي موان تي على بويسونس الفا دي تي. مزيان. qui est égal encore à x, l'intégrale de ax. هذه نكتبوها بواحد الصيغة أخرى b moins t à la puissance moins alpha dt. مزيان ياك باينة هذه. مثلا 1 sur x égale x moins 1. 1 sur x égale à x à la puissance moins 1. هذه باينة ما درنا والو تما. هاد شنو كنسميوها البريميتيف ديال بي موان تي على بويسونس موان 1 موان الفا هي هذه بحال الا قلتي اكس. اعتبر حنا عرفنا مثلا كنخدموا غير بليزيكس ما تدوخش هاد تي. يعني راه هي بي موان تي على بويسونس مي هنا كاين موان يعني خصنا نديرو موان الفا بلس 1 سور لا بويسونس موان الفا بلس 1 دون ا و اكس. الا درنا الاشتقاق لهذه كنزلو هذه لهنا يعني غادي نختزلو بهذه ياك وكنديرو بريم الفاريابل تي بريم موان تي بريم هي موان زان مع هاد موان غادي يعطينا بلس مي على بويسونس موان زان يعني موان الفا بلس ان موان زان غادي تبقى لنا موان الفا اللي هي هذه بي موان تي الى اخره. يعني غير شرحت لكم لا ديريفي شحال كتساوي يعني راه هي هذه. حاولوا ديروها في الوسط باش تبان لكم ان شاء الله. كي تيغال كومبيان
نعوضو اولا نخرجو هذا سميتو لبرا موان الفا بلس 1 ونعوضو باكس هي بي موان اكس à la puissance moins alpha plus 1 mais avec هاد moins مع هاد moins هي plus b moins a à la puissance moins alpha plus 1. كنتمنى تفهموها. يعني عوضنا باكس، هذا اصلا راه خرجنا سميتو لبرا، يعني بحال الا قلتي عملنا به بحال يعني راه ديال هذا وديال هذا. بي موان اكس موان ها موان بي موان اكس على بويسونس موان اللي كتكون هنا، يعني هذيك موان افيك هاد موان هي بلس بي موان ا على بويسونس موان الفا. مزيان، حنا نكتبوها بهكا ان سور مثلا موان الفا بلس 1 عامل اللي نسبقو هادي باش هاد ناقص ما تبقاش هنا بي موان ا سور اولا على بويسونس موان الفا بلس 1 موان بي موان اكس على بويسونس موان الفا بلس 1. مزيان، يعني هذه هي فيديو اكس. سي بون. دابا شنو غنديرو؟ حسبنا هاد لانتيغرال من ا حتى لاكس. دابا خصنا نحسبو لا ليميت دو اف دو اكس لوغس اكس طونفيغ بي. لوغس اكس طونفيغ بي يعني هنا فاش كاين بي، هنا فاش كاين اكس، يعني هاد اكس نعوضوه ببي. وإلا عوضناه بي، بي موان بي ايكال زيرو، ياك؟ بي موان بي نتبعو مزيان، بي موان بي ايكال زيرو، يعني خصنا نشوفو لي كا ديال موان الفا بلس 1. الا كان هذا اصغر من صفر يعني غادي يكون في المقام، يعني واحد على زيرو، واش بلس ولا موان غادي يساوي لنا لانفيني، بلس لانفيني ولا موان لانفيني. الا كان هذا بوزيتيف يعني صفر على بويسونس واحد على بوزيتيف غيساوي لنا صفر، غتبقى لنا هذه. مزيان، يعني خصنا نديسكوتيو لي كا. يعني في هذا الكا الداخل ديالو فيه دوكا غادي نديروهم. سي هذه اش كيسميوها موان الفا بلس 1 par exemple supérieur strictement ماشي ايكال زيرو، يعني خصنا نديرو دوكا supérieur strictement inférieur strictement. موان الفا بلس 1 اكبر قطعا من زيرو، اش كتعطينا هذه؟ يعني الفا غنديو هذا تكون 1 الا ضربنا في القياس غتعطينا inférieur strictement 1. ها لوكا، ها واحد لوكا اش غتعطينا؟ هذه الا كانت بوزيتيف بي موان بي قلنا نكتبها لا ليميت lorsque x tend vers plus pardon b de phi de x égale à 1 sur moins alpha plus 1 facteur b moins a moins alpha plus 1 moins b moins b à la puissance moins alpha plus 1 plus 1 égale هذه 1 sur moins alpha plus 1 في b moins alpha plus 1. شوفوا معايا مزيان، هذه راه طون فيغ زيرو، موان الفا بلس 1 راه بوزيتيف، يعني بحال الا قلتي زيرو مثلا على بويسونس واحد ولا جوج ولا ثلاثة، يعني ديما هذه كلها طون فيغ زيرو، يعني غتمشي لينا. يعني لا ليميت لوغسك اكس طون فيغ بي دو اف دي اكس هي هذه ياك. وهذه راه فيني، يعني فيني واحد العدد كي اكزيست ياك. قلنا لا ليميت لوغسك اكس طون فيغ بي دو في دو اكس ايكال او لا اكزيست، يعني هو هذا اكزيست، يعني راه فيني واحد العدد كيف فيني. دونك شنو هو الهدف هنا؟ دونك لانتيغرال دو ا بي دو في دو تي دي تي كوا اي كونفيرجون كونفيرجونت. هذا هو الهدف ديال هذا سميتو هذه الطريقه. اي لانتيغرال دو ا بي de f de t dt égale à b moins a à la puissance moins alpha plus 1 sur moins alpha plus 1. هادشي دابا اللي لقينا هنا راه هو الانتيغرال من ا بي. كما قلت لكم بحال الا حسبنا هنا خصنا نحطو ديما هاد فيديو اكس باش نديسكوتيو لي كا. مثلا لوغسك اكس طونفيغ بي غادي نشوفو بزاف ديال لي كا، يعني غادي نستنتجو دي كا
فاش يمكن لينا مثلا تكون هذه بلس لانفيني وهذه فيني الى اخره، يعني كنتمنى تفهموا. دابا ندوزو لوكا 2. لوكا 2 شنو هو؟ دوزيام كا، سي كنا قلنا سي موان الفا بلس 1 اكبر قطعه من صفر، غادي نديرو العكس، يعني سي موان الفا بلس 1 انفيريور ستريكتومون زيرو. اش غادي تعطينا هذه؟ غادي تعطينا بلي الفا اكبر قطعه من 1. مزيان، غادي نحيدوها. الا كانت اولا خصها نحتاجوها باردون، الا كانت هذه اكبر قطعه من 1، غادي نخبيوها كاع. الا كانت هذه اكبر قطعه من اصغر قطعه من زيرو، يعني غادي تولي بحال الا قلتي نكتبوها كاع. دونك quoi la limite lorsque x tend vers b du phi du x égale 1 sur 1 moins alpha plus 1 de b moins a à la puissance moins alpha plus 1 moins 0 ياك à la puissance moins alpha plus 1. مزيان. وكيم علاش قلنا هنا وكما قلنا هنا moins alpha plus 1 puisque moins alpha plus 1 قلنا inférieur strictement 0 implique que هادي اش غتعطينا 0 على puissance moins alpha plus 1 غادي تعطينا كوا بلس لانفيني. بلس لانفيني لانه هذه راه اصغر من صفر، بحال الا قلت لكم عفوا 0 على puissance ناقص جوج، راه هي على puissance جوج اللي هي بلس لانفيني. ياك فهمتوها؟ هذا راه inférieur strictement 0، يعني غيمشي لينا هذا الزيرو غيمشي لينا لتحت، غيمشي للمقام، والمقام الا فيه زيرو يعني بلس لانفيني. مزيان. بلس لانفيني مع هاد الموان يعني كلشي غيمشي لينا موان لانفيني. مزيان. دونك la limite lorsque x tend vers b du phi du x égale un موان لانفيني، يعني هاد لا ليميت lorsque x tend vers b في هاد لوكا ديال الفا supérieur strictement 1 n'est pas converge، يعني غادي نستنتجو بلا انه لانتيغرال اولا دونك l'intégral de AB de f de t dt est divergente. diverge. مزيان. دابا درنا الفا ايكال اولا ديفيرون دو 1، خصنا دابا نديرو الفا ايكال 1. هنا غادي نديرو دوزيام كا سي الفا ايكال 1. كيما شفتو في الاول درنا لوكا الفا ديفيرون دو 1، هنا خصنا نديرو الفا ايكال 1. مزيان. الا درنا الفا ايكال 1 الا كتساوينا الفا ايكال 1 يعني اش غنلقاو اف دو تي ايكال 1 سور بي موان تي. مزيان، يعني واحد لوكا بارتيكولي. دونك لانتيغرال اولا في دو اكس ايكال لانتيغرال دو ا اكس اف دو تي دي تي كي تيغال لانتيغرال دو ا اكس 1 سور بي موان تي دي تي. ياك؟ وهذه راه بحال الا قلتي شنو واحد مثلا لانتيغرال دو ا سور اكس دي اكس اللي هو الالين ديال اكس، راه هي هذه. يعني هاد لوكا اولا هاد لوكا راه بحال الا قلتي بارتيكولي. مي كتشوف هنا هذه دابا راه الالين، يعني الالين دو بي موان تي ياك ا اكس. مزيان. ولكن الا درتي مثلا الالين شنو هي بريم، البريم ديال لا ديريفي ديال الداخل ديال الالين سور الداخل ديال الالين. مزيان. مي الا درنا بريم ديال هذه اش غتعطينا؟ موان زان سور بي موان تي، ولكن هنا ما فيهش موان زان، فيه بلوس ان بلوس ان، يعني خصنا نديرو هنا واحد الموان باش الا درنا لا ديريفي ديال هذه موان مع موان غيعطينا هاد البلوس اللي كاين هنا. مزيان. كي تيغال موان نعوضو موان الين دو بي موان اكس موان اولا موان اللي كتكون مع هاد موان بلوس الين دو بي موان ا اللي هي الين دو بي موان ا موان الين دو بي موان اكس، هذه هي في دو اكس. تو دابور درنا حسبنا لانتيغرال، دابا اش غنديرو؟
نحسبوا لا ليميت ديريكتومون. لا ليميت لوغس اكس تونفيغ بي، لانه البروبليم اون بي ياك دو في دو اكس ايكال كومبيان. هادي راه باينه الين دو بي موان ا يعني واحد الفالور، ولكن الين دو بي موان بي، الين دو بي موان بي هي الين دو بي موان ا موان الين دو بي موان بي اللي هي الين دو بي موان ا موان الين دو زيرو. كما عرفتوا الى عقلتوا على الفيغور ديال الالين لوغاريتم هو هذا، يعني هنا موان لانفيني، هنا بلوس لانفيني بلوس لانفيني موان لانفيني ياك. الفيغور ديالو هو مثلا بحال هكا تزايديه. هنا كتنعدم لينا في ان ياك الين دو ان ايكال زيرو، الين دو او ايكال بار اكزومبل. المهم ما يهمش. هنا كتكون زعما قريبه كتكون سير قريبه للموان لانفيني مزيان. يعني لا ليميت لوغسك اكس لوغس مثلا هذه هي الين دو اكس ياك الين دو اكس، يعني لا ليميت لوغس اكس طونفيغ زيرو، وهذه عندنا غير زيرو بلس يعني ما كانش زيرو موان، ما كانش هنا. دو اكس ايكال كومبيان؟ ها هي غاديه لتحت يعني موان لانفيني، يعني هذه غادي تعطينا موان لانفيني، هذه غادي تعطينا موان لانفيني في هاد موان بلس لانفيني. يعني لا ليميت lorsque x tend vers b de phi de x égale à plus l'infini, ce qui implique que l'intégrale de a b de f de t dt est quoi? Est divergent. est divergent. حسن جدا، كنتمنى تفهموا. وغادي نديروا واحد الكونكلوزيون. هاد الكونكلوزيون سي تري امبورطون. نتوما دابا خدموا هاد ليكزومبل، في الاخر غادي نستنتجوا هاد الكونكلوزيون واللي غادي نفعكم مزيان، لانه هاد الانتيغرال راه جينيراليزيو و مثلا بحال قلتي جاوبتي على بزاف ديال لي زيكزومبل. هذا مثلا هاد لا كونكلوزيون هي l'intégral de a b de 1 sur b moins t à la puissance alpha dt ياك avec او لا هاد l'intégral il est convergent إمتى كيكون كونفيرجون؟ سي اي سولمون سي، سي سولمون سي كوا الفا انفيريور ستريكتومون ان. هاد لا كونكلوزيون سي تري امبورطون، لانه في لي زيكزامان او لا في لي زيكزومبل اللي جايين اون فوا لقيتي واحد ليكزومبل كيشبه لهذا المثال هذا، يعني بي جوج ناقص شي حاجه ولا اكس بلس شي حاجه بحال هكا، غتقول ليه كونفيرجون. لان علاش؟ كار الفا ايكال مثلا لقيتي، نعطيك واحد المثال باش نقرب لك شويه. قلتي ليه مثلا تعطي لك واحد لانتيغرال من 1 دو 1 سور مثلا 2 موان اكس على بويسونس 2 مثلا 1 دومي دي تي واحد على جوج. هذا راه جوج، ها شوف بي هو جوج هنا موان اكس على بويسونس 1 دومي، هذا راه كونفيرجون ديريكتومون. كار غادي تقول ليه واحد كار غادي تفتح واحد بين قوسين كار الفا ايكال 1 دومي كي انفيريور ستريكتومون 1. الفا ها هي اللي هي واحد على جوج، واحد على جوج صغر من 1، يعني ديريكتومون كونفيرجونت. وراه على ما اظن هاد لوكا اولا هاد المثال غتخدموه في الكور ديالكم، لانه واحد لوكا جينيرال ديريكتومون كتقول ليه كار الفا الي بحال هكا الي انفيريور ستريكتومون 1. مزيان. كان معكم ابراهيم مها، وما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب الا كان اول مره تفرجتوا في الفيديو، ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وشي كومنتور زوين، والسلام عليكم.